في عالم كرة القدم، حيث تتراقص الأقدام على أرض الملعب وتسطر القصص بحبر العرق والدموع والانتصارات، يقف مراد الناصري ليكتب قصة فريدة من نوعها، قصة تثبت أن الإعاقة لا تعيق شغف الروح، وأن العزيمة تضيء دروب المستحيل. حرص مراد على حضور مباريات فريقه المفضل الاتحاد الرياضي ببنجردان بانتظام، مشجعا إياه بكل ما أوتي من قوة. لم يكتفي بالتشجيع من المدارج، بل سعى ليكون جزءا من عالم كرة القدم بطريقته الخاصة. مراد الناصري تقريبا من الجماهير الوفية للاتحاد الرياضي بنجردان. مراد ديما موجود في الملعب، في التمارين، الاتحاد الرياضي بنجردان. الحمد لله سي نور الدين، جمعيتنا في فترة معناها قد تكون خايبة شوي، mais الحمد لله، الحمد لله، وبحول الله بعد الانتصار نتاع سليمان معناها رجعت فينا الروح، والحمد لله يا ربي. ان شاء الله ديما مستورين، وان شاء الله ديما مع الجمعيه، سواء الفوق لوتا ديما مع بن قردان، خاطر ما عندناش متنفس اخر الا الجمعيه. معناها تعرفها انت، بن قردان كبيرة وما فيها راس جدير وفيها اتحاد بن قردان، ولازمنا نوقف مع الجمعيه، خاطر برشا امور اخرى ما نحبوش نحكوا فيها، mais باذن الله ربي معانا وما خافوش، خاطر احنا ناس خير وناس طيبة ونشموا يدينا نشبعوا، والحمد لله. مراد، يعني رغم يعني النظر نقص شوية، لكن هذا ما خلاكش ربما تكون بعيد على الاتحاد الرياضي بن قردان، تكون ربما من الناس اللي يشوفوا بالبصيره مش بالبصر، يعني بالقلب تتبع في الاتحاد الرياضي بن قردان، سواء في المقابلات والا في التمارين. اولا الحمد لله لا اعتراض الحكم الله، وانا راضي باش عطاني ربي. mais كيف ما قلت لك، معناها بن قردان بالنسبة لي يعني المتنفس الوحيد. انا وين نقعد نهار كامل في الدار، كي نجي هنا نرتاح، معناها نحب جمعيتي بالحق. انا كنت سابقا نتبع في الافريقي، mais توا ناكد لك 1000% بن قردان، بن قردان ما غير بن قردان في جميع المجالات، سواء في الكورة سواء في اي مجال اخر، خاطر بالحق بلادنا شنو ناقصه؟ مع جمعيتنا ما شاء الله ما ناقصين شيء. معناها نطلب حاجة واحدة من اولاد بن قردان وكل معناها يتلفوا في جمعية ورا جمعيتنا، جمعية الناس الكل، نديروا ايد في اليد، وبحول الله الجاي خير. وبالمناسبة هذه نشكر الرجال اللي قاعدة تضرب، اللي قاعدة تحارب، سواء في الميدان ولا خارج الميدان. نشكر الاطار الفني، نشكر الملاعبيه، نشكر الهيئة الموجوده، خاطر رغم الصعاب الكبيرة كبيرة جدا مضحيين ومدايرين، خاطر العباد ما تعرفش، يجوا نهار الماتش يسبوا ويمشوا، لا راهو برشا برشا تضحيات ولا غلب وبرشا مشاكل، والناس الكل تعرف المشاكل اللي فاتت تاع بن قردان. والحمد لله، ان شاء الله ربي ديما معنا. نقول كلمة واحده: لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. وقتاش خفت بالضبط في الموسم هذا؟ والله ايش نقول لك، ما خفتش انا، خاطر هيك هي الكره. فترة خفت شويه، يعني حتى الملاعبيه في الدخلة بتاع التمارين، يعني ثم شوية شد عصبي يعني. اي، فما ماتش قفصه، انا اول مرة نطلع معاهم في الكار، الله يرحم الدين، معناها مشيت لهم غادي خاطر هو يكلو، دخلوني فرحوا بي، والحمد لله يا ربي. ديما الناس الكل هني معناها سواء نعرف ولا ما نعرفهاش عارفيني ذرير ويفرحوا بيا. اقسم لك بالله يا سي خويا نور الدين، كار كاملة ندعي ربي يا ربي يا ربي يا ربي، معناها اول مرة ريت ال moral يتيح كامل، ومعناها قدر الله قفصه خسرناها، مش نقولوا نهاية العالم، خاطر ما حتى كانت تحت في الاخر ما كوره، هيك هي كوره، mais معناش. في الرابطة الثانية. ما فهمتش. اذا خسرنا قفصه. اي قفصه معناها لا، ما نجموش نقول كان خسرنا قفصه، خاطر مازال ماتشوات، لكن نحب معناها نشبع في جوارات. انا فما برشا جوارات يحبوا معناها يحبوا يفرحوا، لكن الكره عاكسه، والهيئة تحب تفرح والناس تحب تفرح. برشا يقولوا كلام عندنا جوارات، عندنا جوارات، mais مش بصفة معناها بصفة كبيرة كبيره، عندنا جوارات محترمين، اعطيهم شوية ثقه. وقلت لهم من نهار وراو انتصار بركة باذن الله معناها تمشي لوحده، والحمد لله يا ربي، انا جاي انتصار قفصه، جاي انتصار سليمان، وبحول الله. وكيف ما قلت لك ديما: لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. الحياة كلمة واحده، انا بنقردانيه ما عندنا حتى شيء اخر، عندنا الجمعية هذه يا اخوي نحافظوا عليها، وش نقول لك، وكل قدير وقدرها، وحتى بالكلمة الطيبة راهي يا خويا. وبن قردان برجالها، ونشكر الحاج وسي عمار، ونشكركم حتى انتم مش فارع افهم، خاطر ديما ديما في السباقين لاي حاجه، معناها ورانا كنا خوت بن قردانيه. ونقول لكم ما نقولش انا ضرير، الحمد لله اعطاني ربي، mais هاني ضرير ونضحي، مش انا لا عندي مصلحة لا حتى شيء. حب في اتحاد بن قردان. انا ريت برا وسافرت ودرت، مش سافرت معناها برا خارج تونس، ريت الناس تحب بلادها. احنا علاه ما نكونوش هكا كيفهم؟ معناها علاش ما نحبوش بلادنا ونجوا معاها ونوقفوا خويانا الناس الكل؟ تشوف بن قردان كذا، راي بن قردان معناها غنية وعندهم فلوس وقادرين يلا غالب. وحاجه اخرى زاد للناس اللي من اللي بعد وجيه جبدت روحها مش بايره. هو الجمعية لا وقفه لا وديع لا على اكس لا قاعد. جمعية اسمها جمعية اتحاد بن قردان، معناها كي تقول جمعية اتحاد بن قردان تضم بن قردان كاملة من شرقها لغربها لشمالها لجنوبها، معناها الناس الكل مرحبا بها. راهو واللي يجي هنا ما يدير حد، راهو يحسب روحه واحد من هي وواحد الله غالب. قاعدة عقلية فينا، خاصة احنا جمهورنا مقسوم ما بين مكشخل والكليب. هذا يجي كليب واحد يا خويا نقول لهم راهو هم عندهم جمعيات. انا كنت كيف ما قلت لك لي اقسم لك بالله تو ما نفش كان شيء انا ما نشوفش كان اتحاد بن قردان، خاطر عندنا جمعية على قبل حق ما كي خلقنا لقينا الكليب والمكشخه ما هناش جمعية، mais تو عندنا جمعية وعندنا ناس تدفع وربي يعلم بحالها. ما يسالش اخويا، حتى كان معناها كليبيستي ولا مكشخ، نهار الواحد الاخر ما تحدفش. راهو اي حاجة تحدفوها 5000، ال ramasseur ما يمدش كورة 500، carton rouge ال ramasseur 500، راه برشا فلوس ماشية هكاك حرام معناها، والعباد تضحي وربي يعلم. والحمد لله في الاخر سي خويا نور الدين.